Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. في هاد لا فيديو شويه غادي نخرج على السوجي ديال لي لونغ وغادي نهضروا على هاد لوبيراسيون ديال مرحبا 2021 حيت بزاف ديال الناس اللي كيسولوا على لا لينيو ماريتيم اللي غادا تربط بين طنجة وبورتيماو et vice versa. Donc pour les prix ou pour voilà فوقاش ça va commencer. كاين واحد site qui permet de donner une vision claire على le trajet, la durée, le coût ou يعني le genre ou la compagnie ديال les bateaux اللي غادي يمشيو. Donc غادي نقراو alors que l'opération Marhaba 2021 commence aujourd'hui sur les lignes France, Italie, Maroc. Le gouvernement marocain prévoit de lancer dans les prochaines semaines et très probablement fin juin ou début juillet une ligne maritime entre le port de Portimao, Portugal, et le port marocain de Tanger. يعني قال لك بان راه مرحبا 2021 غادي تلونسي واحد لو تراجي ديال المهم. Mais هادي ما عليناش une ligne maritime entre le port Portimao, هذا ça m'intéresse pas. Une de nos sources nous a indiqué dans un bulletin d'information que 3 compagnies maritimes pourraient couvrir cette ligne, notamment les compagnies Africa Morocco Link, donc AML, ou l'Intershipping ou les FRS. FRS c'est un navire اللي كيمشي اللي كان كيدير الجزيرة طريفة وطنجة وسوطة وسبسة. Chacun dans un premier temps. هادي في الأولى. Contacté par notre équipe, un proche du gouvernement nous a assuré que l'exécutif veut offrir à la communauté marocaine résidant à l'étranger le plus grand choix de lignes et de services afin de rentrer à quel prix? Selon un communiqué du ministère et selon nos informations, le prix du billet coûterait 450 €. Il y a 450 pour une famille de 4 personnes avec un véhicule aller-retour. Donc 450 € pour 4 personnes avec une voiture. كاين واحد الناس كيسولوا اللي بغاو يمشيو جوج ولا يمشي واحد واش هاد الثمن غادي يكون عالي ولا غادي يكون هابط حيت دابا كاين بزاف كاين دو فيرسيون. كاين لا فيرسيون الاولى كتقول بان الا كان غادي يمشي غير الشوفور يعني غير اون بيرسون ولا الفيكول ديالو غادي يخلص اكثر من هاد لو بري. علاش؟ حيت هاد لو بري هذا يعني مداير غير كوم اون بروموسيون الا كانوا غادي يمشيو 4. وكاين واحد لا دوزيام فيرسيون اللي كتقول بان هاد لو بري هذا بويسكو 450 € غادي يمشيو 4 دونك اون فا ديفيزي بار 4 يعني ça va être واحد 90 € 100 حتى 150 غران ماكسيموم. مي ما كاين حتى شي حاجه ابريزون كي اوفيسيال يعني هاد لانفورماسيون غادي نعرفوها غدا ولا بعد غدا. مي اون توكا 450 € ça c'est le prix moyen. كاينين دي سيت كي ديز 423 € 420 مي فوالا اون histoire de 30 €. Quelle durée de voyage? Notre source nous a assuré que le trajet s'effectuera en un temps d'environ 3 heures en fonction du type du navire qui sera utilisé par la compagnie maritime. يعني قال لك 3 سوايع اللي غادي يدير هذا الباطو هذا. Donc probablement le FRS اللي هو le plus rapide اللي كيدير 3 heures. Sinon pour l'AML ou l'Intershipping كيديروا 6 سوايع 7 سوايع حتى 8 سوايع على حساب. Voilà donc demain غادي يكونوا plus d'informations على les prix. دونك الناس اللي كيسولوا على البي سي ار بورتوغال دونك على حساب الواحد من غادي يمشي الا كان الواحد جاي من الالمانيا ولا لي بيبا ولا شي ولا ميم لا بلجيك حسن يدير البي سي ار في بورتوغال ولا اني غادي يخلص اون فا دير لو دوبل. Nous avons interrogé de voyagistes, moyens spécialistes, du simple au double. Donc fourchette de prix des tests PCR, l'Espagne continentale, les îles Majorque, les Canaries, entre 80 et 120 €. يعني بين 80 و 120 € البي سي ار. Donc l'agression générale بين 50 و 80 €, l'Italie entre 60 و 120, le Portugal qui nous intéresse, donc le Portugal c'est entre 90 et 120 €. يعني les gens اللي غادي يمشيو حتى للبرتغال راه غادي يخلصوا 90 €, ولكن نورمالمون راه كاين واحد الغومبورسمون بارسيال. يعني بور ميموار ها هو غومبورسمون بارسيال يعني غادي المهم غنقولوا غادي يعوضوا لك واحد ماشي النص ولكن واحد 40%. Pour mémoire, tout voyageur de 11 ans ou plus souhaitant venir en France en provenance d'un pays étranger كاين ان رومبورسمون بارسيال ديال 40% يعني الا خلصتي 80 كيعوضوا لك واحد 40. بيان سور في لي زيتا ممبر دو لونيون اوروبيان يعني الدول اللي داخلين في الاتحاد الاوروبي. و بور لو تيست نورمالمون سي 72 ساعه ديال لا فاليديتي ماشي 48 ساعه. واخا كاينين دو فيرسيون الصراحه كاين لا فيرسيون ديال 48 ساعه تيقول لك خصك لا فاليديتي ديال التيست كتبقى 48 ساعه وكاينه اون اوت فيرسيون ديال 72 ساعه ولكن 48 ساعه جاتني قليله انا كومباري مع حيت 48 ساعه ديال الناس اللي كيسافروا باغ افيون خص يكونوا من الناس اللي كيمشيو في الباطو نورمالمون سي 72 ساعه. هادشي اللي دايرين في هاد السيت واخا كاينين كوم جو فوز دي دو فيرسيون يعني دوما غادي يوضح هادشي غدا ولا كاع ماكسيموم فوندردي غادي يوضح هادشي. فوالا دونك اون اريف على لا فين دو لا فيديو. نعاودوا واحد لا كونكلوزيون قلنا بان البي سي ار في البرتغال داير بين 80 و 120 € وكاين واحد الغومبورسمون بارسيال يعني 40% يعني الا خلصتي كيعوضوا لك واحد 40%. الا كانت ديك الدوله اللي درتي فيها بيان سور البي سي ار راه داخله في الاتحاد الاوروبي
هذه الاولى. وبوغ لو بري ديال الباطو 423 اورو حتى 450 اورو ديال 4 ديال الناس بلوس لا فواتور الي روتور بيان سور جو بريسيز الي روتور. مي الا كان الشوفور بوحدو ولا مثلا غادي غير دو باساجي ولا 3 ما كاين دو فيرسيون كوم جو فوز دي. كاينه لا فيرسيون الاولى كتقول بان ما غيكونش داك الثمن غيكون طايح، وكاين لا فيرسيون كتقول لك غيكون طالع حيت هذاك الثمن طايح غير 4 بيرسون. وبوغ لي كومبانيز اللي غادي يمشيو كاين الاف ار اس اكسبريس وكاين لا ام ال وكاين الانترشيبينغ. ثلاثه ديال لي كومباني. الانترشيبينغ ولا ام ال كيديروا 7-8 السوايع بين بورتيماو وطونجي، والاف ار اس كيدير 3 السوايع اللي هو الغابيد اللي كنا كنديوه من الجزيره وطريفه لطونجي ولا لسوطا. Voilà, j'espère que tout est clair et je vous dis à la prochaine.